السلام عليكم خاوتنا العزاز متابعينا الكرام. اليوم كاينه حلقة شابه بالبزاف بعثها لي متابع للصفحه، ومن هذا المنبر نقول لبعض متابعين الصفحة اسمحوا لي، الناس اللي بعثوا لي من شلف، الناس اللي بعثوا لي من وهران، الناس اللي بعثوا لي من موزايا، الناس اللي بعثوا لي هذاك الحبس في البليده تاع les Romains، ما قدرتش نزورهم، ولكن يكتب ربي سبحانه ونزورهم. اليوم رحت لواحد البلاصة هنايا في ولاية تيبازا، عين تاغوريت بيرار، بلاصة شابة بالبزاف، زرت فيها واحد المنزل من الخيال. شوفوا معايا. ما هو ال moto تاعي اللي كانت en panne مسكينة، اللي كانت المرافقة تاعي في كاع الخرجات. قلت علاش ما نصورش بوهارون، اجمل حي في بوهارون. شوف واحد التحف معمارية شغل في الطريق ونصور فيها. لقيت هنا في بوهارون واحد الجامع قديم، ماذا بهم ناس بوهارون يعطونا l'histoire تاعو، بلي مسجد قديم بالبزاف. شوف واحد الدار هنا فيها واحد الطاقة، الله يبارك، هذا أجمل حي في بوهارون. صورت بعض البيوت هنا في مدينة بوهارون، وصورنا أيضا هذا هو المسجد اللي جبدني ليه face تاع البحر، البحارة les marins. هذا هو المسجد اللي قلت لكم عليه باللي قديم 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 بزاف. كملت ندور في مدينة بوهارون شوية، درت من. مور ما صورت هادو البيوت الجميلة في مدينة بوهارون، direction بيرار. عاود نوضت هذيك ال moto، قلعت لحقت لواحد الدار هنايا. يا خوتي العزاز، يا خوتي العزاز، الله يبارك، الناس اللي راهي ساكنة هنايا شغل الله يبارك. خليكم تتمتعوا مع هادو الإطلالات. بعد ما صورت هذيك البلاكة اللي شتوها عين تاغوريت، دخلنا لعين تاغوريت. عين تاغوريت منطقة ساحلية شابة بالبزاف، ناسها طيبين طيبين طيبين، لدرجة انك انا واحد من الناس عندي 37 سنة رايح جاي jamais لقيت هكا دبزة ولا ناس شغل خلويين في راسهم. شوف ما شاء الله، صورت كاع البنيانات الشابين. اني رايح للوجهه تاعي، للتحفه اللي بعثوها لي. شوف déjà هنايا هذه تحفة وحدها، تحفة فنية بالزليج والله يبارك. كملت طريقي حتى لحقت. هذه هي التحفة اللي جينا نزوروها اليوم، هي تحفة فنية من كل المقاييس، مبنية بالحجرة اللي تم بنائها عام 1878 من قبل مؤسس اللي أسس هذه المدينة تاع بيرار اللي اسمه جون بيرار، معروفة ليومنا بهذا الاسم. شوف التحفة هذه الفنية من كاع الزوايا. اليوم راهي والله يا خوتي نفرح كي نشوف واحد يقول لي فات عليا دوكا واحد قال لي والله راني نتبع فيك في ال page. الحمد لله يا رب. نخليكم زيدوا تكملوا معنا هذه التحفة خوتي. كملنا صورنا لكم هذه الكنيسة وشفتوها باللي تحفة. قولوا لنا في les commentaires، طلعناكم تشوفوا la cascade تاع بيرار. هذه la cascade اللي نختموا بها هذا الفيديو، وان شاء الله هذا الفيديو يعجبكم خاوتي وتبارطاجوه وتدعمونا في ال page. هذا واش رانا نقول لكم، بصحتكم، صحة فطوركم، رمضان كريم، السلام عليكم.